السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم شكون عادل، عرفتكم توحشتوا صوتي. المهم كما قلت لكم في مزرعة في الفيديو الاول غنشاركوا معكم جميع اللحظات ديال الاصلاح ديال البيت. كما تتشوفوا يعني الاصلاحات جارية، ماشي سهل يعني الاصلاح. تتشوفوا الردم، هذه الكوزينة يعني وسعنا لها داك الشرجم باش يدخل الضو. هذا البيت حيدنا ليه الباب، هذه الصالة وسعنا ليها الشرجم وهذا باش يدخل الضو باش تحيد الرطوبة. هذا البيت يعني انا درنا حطينا الردم، كما تشوفوا الردم بزاف. هذه الكوزينة حيدنا ليها جليج فوقاني، وان شاء الله الجليج الاخر ديال الران حيدو حتى هو، تابعوا معنا. هذه طواليط كما تشوفوا، هادو الخناشي ديال الردم. يعني الاصلاح تيقرفص شويه، ولكن ما عندك ما دير، هذا هو الاصلاح. كما تشوفوا هذه الصاله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم على خير وبخير. اليوم ان شاء الله مشينا باش ناخذوا البيبان ديال العود اللي غنبدلو ان شاء الله البيت ديالي وديال البنات ان شاء الله. ايوا خرجنا باش ناخذوهم ان شاء الله، بقاو معنا. المهم حنا غاديين في الطريق، لقينا مول الزليج، قلنا ندخلو ناخذوا فكره على الزليج، نشوفوا يعني راه الزليج فيه انواع بزاف، قلنا نشوفوا. حنا غادي ان شاء الله. حنا وصلنا عند مول البيبان، غناخذوا من عنده البيبان ديال العود. هو عنده كل شيء تقريبا، عنده البيبان ديال الالومنيوم، الشراجم، كل شيء. كما تشوفوا يعني هذا محل ديال البيبان وديال الشراجم، وتيبيع كلشي ديال الالومنيوم. وجينا ناخذوا البيبان بعد ما دينا العبار، ورانا هاد البيبان هادو ديال الخشب اللي عنده، وقلنا ليه ناخذوا جوج. وبقينا معاه، راكم عارفين الانسان خاصو يتفاهم ويتناقش على الثمن، واخا ينقص 100 درهم ولا 50 درهم راه زايده فينا. المهم يعني بعد ما خدينا البيبان وطعنا العبار وقلنا نعيطو على شي مول هوندا اللي غيجي يدينا هاد البيبان. يعني كاينه المسافه تقريبا تكون واحد 14 15 16 كيلومتر. كما تشوفوا هذه خرجه ديال الحانوت، وعطانا كارت فيزيت باش نتصلوا به الا كانت شي حاجه، يعني تعطيها العبار وهو يقاد. كما تشوفوا هي الهوندا، والهوندا يعني فاطمه زهر اول مره غتركب في الهوندا. اول مره غنركب فيها، قلت لي كيفاش غادي دير نطلع. ايوا كما تشوفوا الهوندا يعني تنشكر شامو الهوندا، لان الانسان مهما واخا تخلص الانسان وهذا تعطيه الواجب ديالو، ولكن ضروري تشكر الجميع، لان كل واحد خاصك تعطيه حقه. الاحترام واجب للجميع. هنا راه مشات معنا كوثر صاحبتي، الله يجازيها بخير، حتى هي عطاتنا من وقتها داك النهار باش مشينا. وهي في الحقيقه هاد الشيء راه كبيره بزاف، يعني الا بغيتي تجي ليها راه خاصك من الصباح حتى يروح الليل عاد باش تكمليها. حنا جينا عند داك السيد نيشان. ايوا حنا غاديين ان شاء الله للدار. شادين الطريق، انا راكب القدام، وكاين اللي غيقول خلاها ايوا شفتوا البنات، هو ركب لقدام وحنا ركبنا في الهوندا والبرد. الهوندا القدام تيركبها الشيفور واحد وهما بجوج. وانا كما تشوفوا وصلت للدار، انا دابا خدام تنقلع في الجليج ديال الارض، يعني حيد الجليج كله ديال الارض باش نقص عليا المصاريف والميطو. نعاون المعلميه باش يسربيو. انا حيدتو يعني
جالس. وخا صراحة جميع الأعمال ماشي سهلة. أنا جربت هادشي باش كنت صحيح، يعني في الصيف كنت يعني في نهاية الموسم الدراسي كنت كنبريكولي وكذا باش تجيب الصريف، و حتى حاجة ما سهلة. الله يكون في العون ديال الجميع. و زعما صراحة أي واحد تيقوم بشي عمل خاصك تخلصو وتشكرو من فوق، لأن تمارة وعرق الإنسان. هذا اللي كان كما تتشوفو حنا خدامين دابا تنحيدو الجليج فاطمة زهرة تتجمع. يعني هذاك الشيء ردم في الخنشة، أنا شاد ليها الخنشة، ونتعاونو، تعاون على البر والتقوى، تعاون على الفحشاء والمنكر، والمعاونة مزيانة، كل واحد تيعاون من جهة باش الأمور تتمشي والأمور تتبقى غادة بشكل طبيعي. كما تتشوفو هذه الكوزينة، هانتوما الأشغال مستمرة. الكوادر خلاص راه ركبوهم. ايوا حنا تنجمعوا هاد الشيء. الضوء حتى هو وكما تتشوفو يعني الضو هو انستالا دوزو من هاد المنبر. تنبغي نشكر الأخ توفيق والأخ سعد والأخ هشام على المساعدة ديالهم وعلى المجهودات اللي قاموا بها، لأن عاودوا الضو كامل. وصراحة تنشكر من هاد المنبر. يعني دوزنا معاهم واحد 4 أيام، يعني الضحك والنشاط وميم طون. يعني صراحة واخا تبغي ترد الجميل ما عندك ما إلا تشكر. تنشكروهم في الحقيقة بزاف بزاف بزاف. توفيق، سعد، هشام، الله يجازيكم بخير والله يسهل عليكم ولا لا يخطيكم. تكرفصتوا معنا في الحقيقة، وبالأخص توفيق تنشكروه بزاف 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 والله يسهل عليه. كما تتشوفوا البنات، حنا بغينا نتشاركوا معكم اي حاجه درناها في هذا المنزل. وشكرا لكم البنات بزاف على التتبع ديالكم. تنشكركم البنات بزاف بزاف بزاف. ايوا هادشي اللي كاين. هذا خويا سعد يحفر بالهيلتي تكرفص حتى هو مسكين معانا، الله يسهل عليه. وما تنساوناش في الاشتراك وتفعيل الجرس وتخلونا تعليق تحفيزي وبالجيم. وتبارك الله عليكم كاملين، كل واحد بالاسم ديالو، لا داخل الوطن ولا خارج الوطن. تحياتي لكم كاملين، السلام عليكم.